وكنتقدموا بالشكر الجزيل للساده الاساتذه سفيان الشيبي عن مديريه زاكورا، عبد الحفيظ اخروش مديريه ميدز، اسماعيل الباحثين عن مديريه ورزازات الذين بادروا وتطوعوا من اجل انجاز مصوغه هذه الايام التكوينيه. كما نتقدم بالشكر ايضا للسيد محمد الرزوقي عن مديريه جيني الذي اشرف على هذه الدوره، التي نتمنى ان تقدم للساده الاساتذه عده رقميه تساعد في تدبير وانجاز دروس رقميه تعليميه تخضع لضوابط بيداغوجيه وتكنولوجيه من اجل الدفع بعمليه التعلم عن بعد بعد توقف الدراسه اضطراريا بسبب جائحه كورونا. قبل ان اعطي الكلمه للسيد محمد الرزوقي نذكر ببرنامج الدوره. فاليوم ان شاء الله غادي نشوفوا مع الاستاذ عبد الحفيظ انتاج الفيديو الرقمي التعليمي باستعمال تقنيه باوربوينت. غدا ان شاء الله السي سفيان الشيبي غادي يقدم لنا انتاج انشطه تفاعليه باستعمال تقنيه الاش 5 بي. ونهار الاربعاء ان شاء الله 15 ابريل غادي نشوفوا المعايير اللي كتستند عليها ولا اللي كتعتمدها وزاره التربيه الوطنيه من اجل المسابقه على الفيديوهات الرقميه التعليميه. وايضا غادي يعطينا اطلاله وغيورينا كيفاش نستعملوا المنصه ديال تيمز. ايضا غيعطينا اطلاله على الكيفيه ديال الاستفاده من البرامج اللي كتقدمها الاوفيس 365. سي سفيان. نعم سي عبد الواحد. تقدم اخويا، خذ الكلمه. شكرا سي عبد الواحد، كنشكرك على قبول ديال كاع المبادرات يعني اللي ترمي الى استعمال تكنولوجيا المعلومات والاتصالات في التعليم. وهنا نعطيو الكلمه للسي محمد الرزوقي. السي محمد الرزوقي هو يعني شخصيه معروفه وغنيه عن التعريف على المستوى الوطني. هو المسؤول على مشروع 12 في حافظه المشاريع المندمجه لتنزيل الرؤيه الاستراتيجيه 2015-2030 والخاص بتطوير استعمال تكنولوجيا المعلومات والاتصالات في التعليم. ومكون وطني بالمركز المغربي الكوري للتكوين في تكنولوجيا المعلومات والاتصالات. مسؤول عن مشروع كومبراكتيس، رئيس جمعيه صديق للتكوين عن بعد لفائده التلاميذ الاساتذه والمهنيين، وذو تجربه وخبره غنيه في ميدان الهندسه البيداغوجيه وانتاج انظمه للتكوينات عن بعد. سي محمد الرزوقي تفضل لك الكلمه. وي سي محمد تفضل. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله. وي كنسمعك سي محمد تفضل. شكرا. اولا تحيه طيبه للجميع، واتمنى لكم قبل كل شيء موفور الصحه والعافيه، وادعو الله ان يحفظكم من كل سوء والشر ويقيكم شر هذا الوباء. جد سعيد بتواجدي معكم في هذا اللقاء الهام الذي تنظمه المديريه الاقليميه لزاكورا حول ضمان الاستمراريه البيداغوجيه للتدريس عن بعد، والذي يهدف الى اغناء المنصه الوطنيه للتمييز بالموارد. اذا اشكركم على الدعوه، واشكر بشكل خاص صديقي الاستاذ سي سفيان الشيبي. كما اوجه التحيه حاره للمتدخلين السي عبد الحفيظ كروش والسي اسماعيل. كذلك كما اشكر المنسق الاقليمي لمديريه جيني مسير الورشات السي عبد الواحد العمراني. بارك الله جهودكم ودمتم متألفين. إذن مداخلتي حول التعليم عن بعد. أولا دعونا نضع أنفسنا في السياق. فنحن نقول الآن نتكلم عن التعليم عن بعد بكل ما تتضمن هذه الكلمة من حمولة دالة. لا يمكن أن نخلط بين التعليم والتكوين. فنقول يعني دائما نقول أن التكوين موجه لفئة معينة تكون قصد هذه الفئة تكون قد استفادت من تعليم وتتوخى من خلال التكوين تنمية بعض القدرات أو المهارات المتعلقة بالممارسة أو التدريب. يعني على مثلا التدريب على استعمال الوسائل أو القيام بتجويد طريقة التعامل مع مواقف أو حالات معينة إلى غير ذلك. فمثلا نتحدث عن تكوين في مجال تكنولوجيا المعلومات والاتصالات كالتكوين الذي نحن بصدده اليوم. الفئة المستهدفة هنا فئة قد يعني استفادت من تعليم، فالآن نحن بصدد يعني تكوين فقط. إذا الفرق بين التعليم والتكوين، نقول تكوين عن بعد أو
التعليم عن بعد حينما نتكلم عن التعليم عن بعد فهو مختلف. إذن التعليم يعتبر أكبر شمولية، بحيث يكون التعليم مبرمجا لجميع الفئات باعتماد المنهاج وتكفيء المستفيدين حسب العمر مثلا أو المستوى، والأخذ بعين الاعتبار مجموعة من العوامل الإنسانية والحقوقية والقيمية إلى آخره، والتي يتحكم فيها بكل صرامة حق الإنسان في الحياة وتواجده في مجتمع معين. إذن قمت بهذا التمييز في البداية لكي بين التكوين والتعليم فقط لكي أتمكن من تحديد طبيعة ما نحن بصدده، والذي يتطلب منا أن نكون جد يقظين. فالتعليم الحضوري بحد ذاته يعاني من مشاكل متعددة كما تعلمون، بالرغم من حضور الأستاذ وتواجد التلاميذ في فضاء المدرسة، والذي إلى حد ما نتحكم فيه، ونتحكم أيضا في وقت التعلم، وما نقصد به يعني الزمن المدرسي. فكيف لنا أن نضمن تعلما كاملا وكافيا في غياب كل هذا؟ يعني الأستاذ غير موجود جسديا، المحيط الذي يوجد فيه المتعلم ربما لا يستجيب لمقومات التحصيل، كما يمكن أن يفتقر لأبسط الوسائل أو الظروف التي تمكنه من مسايرة الإيقاع واحترام الزمن المدرسي. إذا اعتبرنا أن عملية التعليم بالمبادئ التي نعتمدها في الحضور هي نفسها عملية التعليم التي نقوم بها عن بعد، فنحن لا محالة مخطئون. المشكل هو أننا نقوم بنسخ نفس المبادئ، وسوف أرجع لهذه الكلمة المبادئ، نفس المبادئ ونفس المنطق، يعني المنطق الكلمة يعني الصحيحة، نفس المنطق الموجود في التعليم الحضوري، لكي نحتفظ بنفس المبادئ ونفس المنطق يعني في التعليم الحضوري ننسخها في التعليم عن بعد. وأظن أن هذا أكبر خطأ نقع فيه، وذلك بدون علم، لأن الممارسة كما تعلمون تتطور بالتفاعل داخل مجموعة، وربما نجد ممارسات الآن هي معتمدة والكل يعتمدها دون تفكير كما وجدنا آباءنا. يعني أنا شفت شي واحد سيدير واحد الممارسة وأنا أفعل نفس الشيء في التعليم عن بعد، ولكن هل هذا صحيح؟ أقصد أننا الآن نتحدث عن أقسام افتراضية، نتحدث عن منصات افتراضية للتعليم، نتحدث عن بنك المضامين والموارد الرقمية بكل أنواعها، نتحدث عن إذاعات لنقل الدروس، نتحدث عن وسائل التواصل الموجودة في المحمول، نتحدث عن قنوات على اليوتيوب، عن مجموعات في مواقع التواصل الاجتماعي. ولكن الأمر الغريب هو أننا لم نطلب من التلاميذ أي هذه الوسائل يفضل، لم نحتكم لآرائهم، أقول بطريقة أكاديمية، لم نأخذ يعني في لغة العلوم الاقتصادية، لم نأخذ بعين الاعتبار آراء ولا مقترحات ولا مشاكل الزبون، والتلميذ هو الزبون الأول في هذه اللغة. إذا ما عدت إلى النقطة التي ذكرت في حول المنطق والمبادئ المعتمدة في التعليم الحضوري، ولكي أكون أكثر تدقيق أعطيكم على سبيل المثال لا الحصر، يعني بين هذاك المنطق اللي موجود عند الأستاذ ولا عندنا كلنا منطق الحضوري تيطغى علينا وتنبغيو نطبقوه في التعليم عن بعد مثلا، لأن أنا تكلمت عن مبادئ ومنطق. ما هو هذا المنطق؟ ضرورة تواجد الأستاذ مع تلاميذه في جميعا في نفس الفضاء، يعني منطق القسم، أنا أمام تلاميذتي أنظر إليهم وينظرون إلي وأراقبهم وأتابعهم في مكان واحد. يعني الأستاذ دائما ألف أن يكون مع تلاميذته في القسم في مكان واحد في فضاء واحد. وحينما يعني تتم عملية نسخ، يعني ملي كنمشيو التعليم عن بعد أو التعليم عن بعد، أبحث عن البديل الافتراضي، يعني الذي يمكنني من جمعهم في فضاء واحد. يعني أنا كننتقل التعليم عن بعد، ولكن كنبقى ديما نحاول يبقى عندي القسم في التعليم عن بعد.
ما المانع إذا أعطينا فرصة للتلاميذ لاختيار الفضاء الذي يناسبهم؟ يعني وما المانع إذا استعملنا مجموعة من الفضاءات في آن واحد، فهي كلها فضاءات افتراضية وموجودة على شاشة واحدة. يعني هذا هو المنطق الذي أتحدث عنه، والذي ينعكس سلبا على عملية تحصيل في التعليم عن بعد، حينما بحيث كنقارضيو نفس المنطق. فشخصيا أنا مقتنع، يعني قناعتي الشخصية تدفعني أن أستعمل وأشتغل بجميع الوسائل المتاحة كيفما كانت، المهم أن تحقق الأهداف المرجوة، وهذا ربما نتفق عليه جميعا. يعني إحنا لا تهم الوسيلة، المهم هو الهدف، وأيضا القيمة المضافة التي سوف تعطى للتلميذ، وليس المحافظة على المنطق. يعني أنا لست هنا لكي أحافظ على منطق تكوين الحضور. كذلك قد يكون مثال ثاني حول مسألة نسخ المنطق الحضوري في المنطق عن بعد. النسخ هو التمسك به بالرغم من انتقال من منطق إلى آخر، يعني يختلف تماما على كل شيء. يعني المنطق نتاع الحضوري ماشي هو المنطق نتاع العالم الافتراضي. مثلا قيام المدرس بإنتاج جميع المحتويات بنفسه، وهذا الشيء يثقل كاهله، لأن في التعليم عن بعد واش الأستاذ غادي ينتج الموارد ولا غادي يتابع التلاميذ، ولا هذاك الوقت اللي كاين واش غادي يدير يقسم هذاك. إذا هنا يعني لأن هذا علاش الأستاذ دائما يريد أن ينتج المحتويات بنفسه؟ لأنه ينبع من إحساسه أنه من واجبه إنتاج جميع الدروس، وإلا سوف يقع في موقف يجعل صورته أمام تلاميذه تهتز. وأنتم تعلمون أن هذا الشيء غير مقبول بتاتا بالنسبة لنا كمدرسين. يعني باش الصورة نتاع المدرس تهتز لا، ولكن بالله عليكم كيف للتلميذ الذي أمامه يوتيوب ويرى مجموعة من الأساتذة عبر جميع أنحاء العالم، ويرى العجائب في ذلك الصندوق الصغير أو الحاسوب، الآن تغير الاسم، الصندوق الصغير أصبح هو الحاسوب والمشمول، ويمكنه أن يتصفح مواقع عالمية فيها تمارين جد متطورة وتطبيقات ذات جودة كبيرة، كيف لهذا التلميذ أن يكتفي بمنتجات الأستاذ فقط؟ المهم حينما خرج التلميذ لهذا العالم فقد خرج عن منطق الأستاذ. هذا هو الإشكال. الأستاذ هنا الآن مطالب بالتأقلم والتعامل مع هذا الوضع، لذا لا أرى سبب يجعله لا يستعمل موارد أو مضامين أخرى لم ينتجها بنفسه. ربما يصبح دوره الآن دورا يحتم عليه أن يكون أكثر اطلاعا وأكثر قدرة على تقييم المنتوجات المتاحة. يعني غادي يكون دور تاعو هو التقييم ماشي الإنتاج، يقيم المنتوج ويستعمله، وهذا هو هذه الكفاية التي يجب أن نطورها. فإذا لم يجد يعني مورد يستجيب لحاجيته، حين ذلك يمكنه أن ينتج، وهذا هو إذن خلاصة القول هي أننا كأطر تربوية لا بد من الخروج من الصندوق. هذا خروج من الصندوق، هذه مقولة نقولها، والنظر في الأشياء بأكثر شمولية. يجب دائما أن نستحضر تطلعات واختيارات التلاميذ، وهذا شيء مهم جدا. لا ننسى أن التعليم عن بعد يحفز التلاميذ، ربما إذا قمنا ببحث وسألنا التلاميذ يعني التلاميذ يعني لديهم محفزين أنهم يخدموا في التعليم عنه. هذا لم أقم بهذا البحث شخصيا، ولكن ربما هذه فرضية يمكن التأكد منها. لماذا؟ لأنه في التعليم عن بعد يستعمل التقنيات الحديثة، وأنتم تعلمون أن الأجيال الصاعدة الآن جد منغمسة فيها وتحبها وتحب أن تستعمل هذه التقنيات. هذا شيء محفز. الحاجة الأولى. الحاجة الثانية هو أن التغيير، ربما التلاميذ حينما يغيرون الفضاء الذي ألفوه وهو المؤسسة، أنتم تعلمون أنه في
في المؤسسة بالمقومات والوسائل والبنية التحتية التي هي عليها، يحس التلميذ وكأنه في مع كامل الأسف. وإن كانت المؤسسة مجهزة وفيها جميع المقومات فقد يثير ذلك بعض الملل لديه. فإذا وأنتم تعلمون إذا تسرب الملل، هذا الإحساس، فلن نضمن تحسين الملائمة. إذا التعليم عن بعد يمكنه من التغيير، وهذا شيء مهم جدا في التعليم. المرونة ثالثا، المرونة. فالتلميذ بحاجة إلى المرونة في التعامل والتحصيل. لا ننسى أن الجانب النفسي للتلميذ مهم جدا، شئنا أم أبينا، هذه حقيقة. ففي التعليم عن بعد يمكنه متابعة أنشطته دون ضغط الوقت ولا المكان، يعني مجموعة من الضغوط سوف لن تكون عليه، وهذا شيء أيضا يحسب التعليم عن بعد. النقطة الرابعة ربما ثراء المحتوى والتنوع في الوسائل. الدعامات يعني حتى الدعامات الشيء الذي من شأنه تغطية حاجات التلاميذ. يعني حينما يكون محتوى غني، هناك محتوى موجود في الانترنت. خامسا الاستقلالية، وهذه النقطة مهمة جدا، والتي غالبا ما هذه الاستقلالية هي طبع إنساني يميل إليها، غالبا ما يميل إليها الطبع الإنساني، والتلميذ يميل إليها بصفة خاصة، يميل إلى الاستقلالية. ولهذا تصميم التعلمات يعني يجب تصميم التعلمات بشكل يضمن الاستقلالية ويوفر للتلميذ البيئة التي تمكنه من تطوير استراتيجيات التعلم. كيف يتعلم يعني باستقلالية. مهم أننا أمام طريقة التعليم عن بعد، هي طريقة محفزة بالنسبة للتلاميذ، واستعمالها بالشكل الصحيح سوف يساهم لا محالة في تجويد التمدرس لديه. فقط يجب مراعاة جميع الجوانب المتعلقة بعملية التمدرس، مراعاة تقديم المفاهيم، تقديم التعلمات، تنمية المهارات الفنية والوجدانية واكتساب القيم إلى غير ذلك. إذا استعملنا عددا محدودا من الوسائل فسوف نحرم التلميذ من مهارات أخرى ربما تكون مهمة. فالهدف ليس فقط في التعلم عن بعد، ومع كامل الأسف هذا ما نلاحظه يعني في الممارسة العامة، هو أن الهدف هو أن يستوعب المفاهيم. يعني احنا غادي نمشيو للأفعال الإجرائية، أن يستوعب المفاهيم وأن يجيب عن الأسئلة. هل هذا هو الهدف من التعليم عن بعد؟ هل الهدف فقط أن يستوعب المفاهيم ويجيب عن الأسئلة؟ ولكن أنا أرى أهداف أخرى أكثر أهمية، أن يستوعب المفاهيم، أن يطبق تعلماته الابليكاسيون، أن يجرب، أن يناقش أفكار، أن يقنع أصدقائه، أن يعمل داخل مجموعة، أن يشارك في عمل، أن يحلل، أن يقيم تعلماته، أن يدلي برأيه ويدافع عن أفكاره ويأتي بالحجة ويبحث في الإنترنت. كل هذا لابد أن يشتغل داخل هذا الفضاء ويستغل جميع الوسائل التكنولوجية أحسن استغلال، وهذا هو المطلوب. قرأت مؤخرا عن تجربة قامت بها مؤسسة تعليمية بكندا، سموها جورني كاربونوتر. يعني فيها كاربونات يعني كربون، جورني انسو جورني، والتي تقتضي استعمال مجموعة من المنصات والوسائل التي تمكن الأساتذة من ضبط وقت التمدرس. تقتضي تجربة جورني كاربونات احترام وقت التمدرس العادي، ولكن الدروس تعطى بطريقة مختلفة، بحيث كانت هذه المؤسسة تنظم بين الفينة والأخرى يوما دراسيا عن بعد. هذا قبل كورونا، قبل هذه الأيام، كل يوم كانت مرة تدير واحد اليوم دراسي عن بعد، ولكن كيستعدوا له، يعني مرة في الشهر ولا مرة في شهرين ولا. فقط المهم الحمد لله أنه يوم واحد، لأن تنظيم
أن ننظم عدة أيام قد يكون صعبا نوعا ما، كما هو الحال الآن. نحن الآن في أيام دراسية متتالية كلها عن بعد. المهم، قامت بتصنيف المعارف إلى، لاحظوا معي جيدا، معارف جديدة ومعارف مكتسبة يجب إدماجها، ومعارف قلنا نعاود هذه الجملة، قامت قبل كل شيء بتصنيف المعارف. كذا سي سفيان عافاك. صافي داكور سي بون. تفضل سي برزوقي. أنا غير واحد النقطة فقط الأخيرة حول هذه التجربة، تجربة يعني جورني كاربونات اللي كانت كتقوم بها مؤسسة. ماذا قامت هذه المؤسسة؟ قامت بشيء رائع. وشنو هو أنها قبل أن تستعمل الوسائل قامت بتصنيف المعارف إلى معارف جديدة، يعني معارف اللي مازال جديدة، معارف مكتسبة ولكن يجب إدماجها. كانوا كيحدوا كيقولوا هذه المعرفة جديدة، المعرفة مكتسبة يجب إدماجها، وهذه المعرفة هذه يجب استثمارها. وكل معرفة كانوا يعني كل معرفة خصصت لها وسيلة معينة وطريقة معينة وفضاء معين. لاحظوا، يعني ماشي نفس الفضاء كندرس فيه جميع المعارف، ماشي غنستعمل وسيلة وحدة باش ندرس جميع المعارف. ديك الوقت كتسمعي شي حاجة، كتسمعي الناس يهضروا، كتسمعي واحد الشيء كيهضر. سي سفيان كنسمعوك. دونك لهذا سي سفيان وي تفضل سي محمد. نعم، تقاسمت معكم هذا الشيء فقط لنأخذ فكرة عن أشياء ربما تغيب عنا، لأن هناك وسائل تساعد المتعلم على التأكد من الفهم وطرح الأسئلة مباشرة على فيديوهات. هناك وسائل تساعد التلميذ يعني وتتيح له رؤية المهمة التي سوف يقوم بها ويتوصل بتغذية راجعة. هناك وسائل تتيح تمارين تفاعلية بطريقة مرحة. هناك وسائل تساعد على توليد الأفكار في المجموعات وجمع الإنتاجات. هناك وسائل لمواجهة التحديات، تعلم اللغات، جميع اللغات حتى لغات البرمجة. وهناك وسائل تساعد على إذكاء روح التعاون. هناك وسائل تساعد على تنمية الجانب الحسي الحركي. هناك عدة أشياء. المهم، ما أثرني في هذه التجربة التي أطلع عليها من حين لآخر هو التفكير في جميع الجوانب المتعلقة بتندرس، والتي تغطي الجوانب الثلاثة الخاصة بالجانب المعرفي، الجانب الوجداني والجانب الحسي الحركي. لأن أي تعلم، وهذا في المنهاج، يعني التعلمات التي تغطي هذه الجوانب، واستعمال الوسيلة يجب أن نأخذ بعين الاعتبار هذه الجوانب. فقط الفيديو، حينما نقوم بتطوير فيديو، هل الفيديو الذي سوف ننمي به مثلا الجانب الوجداني هو نفس الطريقة التي سوف نتبعها لتنمية الجانب المعرفي مثلا؟ المعارف بطبيعة الحال لا. إذا لهذا يجب تصنيف. يعني أظن أنه قبل اختيار الوسيلة لا بد من تصنيف المعرفة حسب النوع وحسب الخاصية، وكذلك تحديد المهام التي سيقوم بها التلميذ قبل كل شيء، قبل البدء في تطوير الإنتاجات. وهذا هو الميساج اللي كنبغي نوصلوه وكان ديما تندفع عليه، هو أن يجب أن تكون هناك هندسة بيداغوجية قبل كل شيء، قبل المرور لمرحلة التطوير. وأكتفي بهذا القدر، وأشكركم جزيل الشكر على إتاحة هذه الفرصة، وأتمنى أن نلتقي في فرصة قادمة إن شاء الله، وأنا معكم إلى نهاية الحصة. إذا كان هناك تساؤل حول طبيعة يعني الهندسة البيداغوجية وتطوير المنتوجات، المضامين الرقمية والموارد الرقمية، وكذلك إذا كان لديكم تساؤل حول تنمية تيس والمنصة الوطنية وإغناء تنمية تيس بالفيديوهات والتمارين التفاعلية. وشكرا لكم. إذا شكرا سي محمد الرزقي، مسؤول عن مديرية جيني. كنشكرك جزيل الشكر على هذا العرض. الآن غادي نمشيو مباشرة للسي عبد الحفيظ اللي غيقدم لنا طريقة إنتاج فيديو رقمي باستعمال الباوربوينت.
سي عبد الحفيظ. وي سي مراني. اذا الى السلام كنتي واجد عليكم. ممكن تفضلوا. اييه مازال عندنا السلام مشكل عليكم. عفاك ديال سي سفيان. تفضل شنو سي العمراني كنسمعك، غير كنت ديزاكتيفي الصوت ديالي انا. لا كنسمعك صافي. راه دابا نشوف داك المشكل، دابا ندخل دابا ريكلاج. يلا شكرا. تفضلوا سي عبد الحفيظ. نعم سي مراني. السلام عليكم، تحية تربوية لكم جميعا. أود أن أشكر المديرية الإقليمية زاكورا على هذه المبادرة. كنشكرك السي مراني منسق جانب المديرية الإقليمية زاكورا. كنشكر السي محمد الرازوقي أستاذي الذي أكن له كل التقدير والاحترام على هذه المشاركة هذه. وكنشكر الزملاء ديالي سفيان شيبي واسماعيل بحسين، وكنتمنى موفور الصحة والعافية والسلامة للجميع في هذه الظروف هذه التي تعيشها البلاد. إذا الورشة الأولى كما تعلمون التي تمت برمجتها خلال هذه الأيام الثلاث هي الورشة ديال إنتاج فيديو تعليمي باستعمال الباوربوينت. يعني أننا غادي نعتمدوا 100% على هذا البرنامج هذا اللي هو باوربوينت. غير إخوان يقدروا يطرحوا التساؤل علاش باوربوينت بالضبط. الاختيار ديال باوربوينت جا نظرا لعدة أسباب، من أهمها زعما راه كاين عند الجميع، كاين في جميع أجهزة السادة الأساتذة، خاصة وأنه أصبح بإمكاننا جميعا تحميله مجانا ضمن نسخة أوفيس 365 إطار اتفاقية الوزارة مع مايكروسوفت. يعني أنه عندنا الإمكانية كاملين نتيشارجيو أوفيس 365 بشكل مجاني في اطار اتفاقيه ديال الوزاره مع مايكروسوفت. وضيف ايضا ان هذا الاختيار ديال باوربوينت جاء لكون هذا البرنامج هذا سهل الاستعمال، فقط يكفي بعض الممارسات لضبط باوربوينت. وفي الاخير يمكن نقول بان هذا البرنامج هذا يعطي او يوفر امكانيات هائله تضاهي امكانيات برامج اخرى مثل كامبازيا وبرامج ديال صناعه الفيديو سكرايب بحال اكسبلانديو والفيديو سكرايب، والبرامج ديال صناعه البرامج التفاعليه بحال ميدياتور وغيرها من البرامج. راه باوربوينت يضاهي هذه البرامج كامله. يعني نقدر ندير لي زوتبوت ولا لي برودوي اللي كيديروا هذا البرامج هذا. اذا ما نطولش عليكم، نبداو ان شاء الله الورشه ديالنا. وي سفيان تسمعوا عليك؟ نعم اخوان، قلت في الاول خصنا نحط واحد التصور ولا واحد السيناريو لهذيك لا فيديو اللي بغيت ندير، هذيك لا كابسول. وهذا الشيء غادي يساعدني في سرعه انجاز العمل هذا من جهه، وفي الاتقان ديال هذاك العمل، لانه بدون تخطيط مسبق غادي نطيح في هذاك المشكل ديال بيسك ما عنديش تصور. مره غادي نقول واه تفكرت هذه نسيت هذه. هذا الشيء راه غادي يكون في كلتا الحالتين، ولكن الا درت واحد التصور غادي تولي عندي واحد السرعه في انجاز ديال العمل ديالي، وزياده على الاتقان ديال هذا البرودوي فينا اللي بغيت ندير. وثاني حاجه يمكن ان نشير اليها هي نحاول وي غير تنعطي واحد لي نوسيون دو باز على لا برودكسيون. قلت لكم واحد ثاني حاجه هي نحاولوا ما نعقدوش لا بريزونطاسيون، تكون فيها واحد البساطه، لانه هذه البساطه هذه كنعني بها انا. هذه البساطه كنعني بها جوج حوايج. هو بعد التوافق في الالوان المستعمله ليرغونومي، وهذا الشيء غادي يهضر عليه الزميل ديالي اسماعيل بحسين في الورشه الاخيره خلال هذه الايام ديال التكوين. ثم البساطه في الانيماسيون، حيت شفت انا بزاف ديال لي بريزونطاسيون باوربوينت فيهم دي زانيماسيون كيجبدوا العين كثر من لي كونتوني. الوغ هذاك المتلقي ديال هذيك لا بريزونطاسيون كتديه شويه هذيك لانيماسيون اللي في لا بريزونطاسيون كثر من لو كونتوني، وهذا الشيء كيخسر العرض. الوغ خص تكون هذه البساطه هذه. وراه الا وفقنا بين هاد لي دو فولي، البساطه في لي كونتوني وفي الالوان وفي سميتو، والبساطه في الانيماسيون، راه ان شاء الله ستكون النتيجه مرضيه. اذا قبل ما نبدا هاد الورشه هذه غادي
نحاول نعرض عليكم واحد Le complément d'objets directs et indirects. ياك الصوت ديال لا كابسول مسموع. Regardez bien ces deux phrases. مزيان سير الشعب حبيبي. Je mange une pomme. Youssef pense à son ami. Dans la première phrase, une pomme précise l'action du verbe mange. Et là, on peut poser la question je mange quoi? La réponse c'est une pomme. Alors, une pomme, c'est un complément d'objet direct. Passons maintenant à la deuxième phrase. On peut poser la question comme ça. Youssef pense à qui? La réponse c'est Youssef pense à son ami. À son ami est un complément d'objet indirect. Revenons à la première phrase, je mange une pomme. Regardez bien. Le complément d'objet direct, COD, est relié directement au verbe mange, sans préposition. Ça veut dire que, entre le complément, une pomme, et le verbe mange, il n'y a rien. Et dans la deuxième phrase, Youssef pense à son ami, le complément d'objet est relié au verbe par une préposition. Alors voilà, هذه سيت اون كابسول فيديو. ان شاء الله غادي نخدمو نديرو واحد اون بيتيت كابسول بحال هادي. كنتمنى يكون الصوت غادي مزيان مع لا بريزونطاسيون. ياك السي المراني باينه؟ يا مزيان مزيان. Oui. Alors on passe maintenant à l'application. هاد لا كابسول هادي إلا لاحظتوا راه درتها من 4 لي سلايد. كاينه لا بروميير سلايد مشى عليك الصوت السي عبد الحفيظ. وغير بان عندي واحد الميساج هنا. وي شي واحد طالب الكونترول، ما عرفتش شكون هذا. ويبان واحد الميساج هنا ومشى في ليكرون. وي سي بيان. الوغ قلت لكم هذيك لا كابسول اللي شفتو راه درتها بالباوربوينت 100% باوربوينت. ما كايناش شي حاجه برا الباوربوينت اسافوار لو سون، وحتى لو سون راه نقدروا نديروه نسجلوه بالباوربوينت. الوغ عندنا هنا 4 سلايد. شي واحد كيتحكم في البارطاج. وي الوغ عندنا هنا 4 لي سلايد. السلايد الاول درت فيه لو تيتر ديال لا كابسول، لو كومبليمون دوبجي ديريكت اي انديريكت. دوزيام سلايد درت فيه هادشي اللي كتشوفوا. عندنا هنا لو تيتر لو كومبليمون دوبجي ديريكت اي انديريكت، وعندنا هنا لي دو فراز لي سيبور. جو مانج اون بوم، يوسف بونس ا سون امي. وهنا لي كيسيون جو مانج كوا، يوسف بونس ا كوا. هنا لو كومبليمون دوبجي ديريكت. هنا ان سيركل على لو فيرب مانج. وهنا بوم سوليني. وهنا واحد لا فليش كتبين العلاقه بين لو كومبليمون دوبجي اي لو فيرب. وهنا عاوتاني لا بريبوزيسيون دورت عليها واحد ان سيركل.
et le complément d'objet indirect. Slide الثالث, toujours le titre où je retiens encadré de lignes ou le contenu راه تيبان لكم راه تيبان بحال كيتكتب. Et enfin un remerciement, merci pour votre attention. Alors on passe à l'exécution. غادي تتبعوا معايا مزيان عافاكم. راه قلت لكم كلشي درناه بالباوربوينت باستثناء لو سون. الوغ لو سون غادي نبقاو ناخذوه من برا، ولكن في اخر هاد الورشه هادي غادي نوريكم كيديروا تسجلوا لو سون. انا راه درت لو سون ديجا وجدتو باش نربحوا شويه الوقت، ولكن غادي نمشي حتى لهاد ميرسي بور فوتر اتونسيون ونسجلوا الصوت ديالنا ونحطوه معاها ونديروا لها حتى هي لانيماسيون. الوغ اون كومونس. في الباوربوينت راه عندنا هذا البروميي اونغلي اللي هو اكاي، هذا بلا ما نهضروا عليه لانه راه كاين في الوورد، كاين راه لو ميم كونتوني اللي عندنا في الوورد هو اللي عندنا هنا. باش نبداو غادي ندير واحد السلايد جديد هنا لتحت، غادي نحسبوه هو السلايد الاول. الوغ غادي نجي لهنا، غادي ندير نوفيل ديابوزيتيف ونختار هذه اللي هي فيد باش تعطينا واحد ديابوزيتيف فيد. شي خطرات راه كاين اللي غادي يفتح الباوربوينت وديريكت تلقى بحال هاد الديابوزيتيف هادي. الا لقينا هادي راه كندير واحد لا سيليكسيون على لو تو ونمسح باش يولي عندي ان ديابوزيتيف فيد. الوغ تيكون عندي هنا لو ديابو فيد. هذا ديابو 5 حنا غادي نحسبوها في هاد لاتولي هادي هي الديابو الاولى. غنخليو هادو لانه غادي نعتمدوا عليهم باش نبقاو ناخذوا منهم لي كومبوزون ديال لا بريزونطاسيون. نرجعوا لهاد الديابو هذا، عندنا واحد لاريير بلان. لاريير بلان سو فون دين فوي، اون باج دو كايي. هاد لاباج دو كايي راه حتى هي درتها بالباوربوينت وما فيها باس نديروها بالزربه، واخا الغرض من هاد الورشه هادي هي لانيماسيون، ولكن نشيرو حتى لهاد. راه الا كليكيت هنا راه غادي نلقى هادي بوحدها، هادو عاوتاني بوحدهم. الوغ سو سون دي زوبجي شاكان بوحدو، وكاين هاد لي لين بوحدهم. هادشي كامل راه تدار بالباوربوينت. نحاولو وي سي بيان. الوغ نستمروا الاخوان. قلنا غادي نحاولوا نرسموا لاريير بلان. لاريير بلان سي سامبل. كنمشي لهنا غادي ناخذ هاد الريكتانجل ونحطو هنا، ما نغطيش به لو تو. لاحظوا راه فاش حطيت هاد لو ريكتانجل بانت عندي هنا واحد لونغلي. واحد الفكره الاخوان، راه كاين اللي عنده لوفيس قديم راه يقدروا يكونوا اختلافات. الوغ كنصحكم باش ديروا ان انيماسيون بارفيت راه خصكم تاخذوا لي فيرسيون الاخرين ديال الاخيره، لا فيرسيون الاخيره ديال لوفيس 2016 و بيان بلوس. الوغ هنا فاش درنا هاد لو ريكتانجل غنمشيو لميزون فورم. في لا ميزون فورم غنمشي للرومبليساج وغادي نختار، راه عندي هنا لو بلون وعندي هنا ان بلون كاسي. غناخذ هاد لو بلون كاسي ننزل تحت هنا نحيدلو لو كونتور. هنا حصلت على واحد ريكتانجل لي بلون كاسي وما عندوش لي كونتور. غادي نرجع لا ميزون فورم، غادي نجي لهذا ناخذ هذا الشكل هذا ونحاول نرسم ان بوتيت إليبس هنا. فوالا نكبرو شويه. فوالا et je le duplique. CTRL D, c'est-à-dire CTRL D, CTRL D, CTRL D, CTRL D, CTRL D jusqu'à la fin. سير العفيف. وي سي بيان. وي سير العفيف، غير واحد التوجيه. كاينين دابا كاينين الناس بزاف تيسولوا على الصوت ولا الصوره،
غير بنقول للاخوان راه اللي عندهم المشكل ديال الصوت ما كيسمعش ولا الصوره، اللي عنده المشكل ديال الصوت يكليك على واحد ليكون ديال التليفون، راه كتكون تما سواء في التليفون سواء في البيسي، كليكي على ديال داك ليكون ديال التليفون وغتكليكي على الصوت وغادي تسمع الصوت. الا كنتي كتسمع شويه الصوت وكيمشي، راه المشكل الكونيكسيون راه من يعني من جهه اخرى، راه من عندك. المشكل ديال الصوت راه يكون من عندك بسبب الكونيكسيون، وحتى الصوره الا كانت ما مسانكرونيزياش مع الصوت راه حتى هي المشكل ديال الكونيكسيون. ثاني حاجه هو ان هذا اللقاء هذا راه مسجل، يعني راه من بعد راه غادي يعني السي العمراني راه غادي يبارطاجي التسجيل ديال هذا اللقاء هذا، يعني واخا كاع ما سمعتيش مزيان او ما تبعتيش مزيان دابا راه غادي يوصل لكم لو لين ديال اللقاء وغادي تفرجوا فيه يعني كما هو. لاننا حنا بالنسبه لنا دابا حنا راه كنسمعوا الصوت مزيان وكنشوفوا الصوره مزيانه، راه ما عندنا حتى مشكل. يعني كون كان شي مشكل في الصوت ولا في الصوره راه حنا غادي نقولها للسيد يعني اللي كيهضر. حنا دابا راه كنسمعوا ما عندناش مشكل، حيت ما عندناش مشكل في الكونيكسيون، يعني راه المشكل هو في الكونيكسيون. صافي تفضل سي عبد اللطيف سي بالحفيظ. وي داكور سي سفيان. الوغ ندير واحد التفكير. راه درنا في الاول واحد ريكتونغل ودرنا له رومبليساج بلون كاسي ودرنا هاد لي بوتي سيركل باش يكونوا مقادين. باش نقادوهم راه نقدر نسيليكسيون كاملين، تندير كونترول ونسيليكسيون كاملين كوم سا، ونمشي لالينيي ونمشي ديستريبيي فيرتيكالومون وتقادو. ملي نقاد هادو غادي ناخد لو ريكتونغل ونخليه يدي على شيفت ونسيليكسيوني هادو، وغادي نمشي دائما في هذا لو فولي ديال ميزون فورم، غادي نمشي لهادي فيزيوني لا فورم كوم سا، نكليكي هادي غادي يبانو عندي هذا. وباش نعطيهم ان ايفي ان بو ريال كنجي لهنا ليفي، كنجي لومبر وكندير لومبر باش تبان عندي بحال ورقه. بقى ليا ندير هذاك السبيرال. لو سبيرال غادي نجي لهنا ناخذ هاد لا فورم هادي اورغانيغرام، غادي ناخذ هاد لا فورم هادي ونديرها هنا. Je tourne un peu comme ça. Changer là la couleur, remplissage, ندير شي couleur un peu sombre. نحيد là le compteur تاعي son compteur et je la duplique. CTRL D. وواحد القضيه في الباوربوينت راه كيعطيني هذوك لي جيد، شفت هذوك لي بوانتيي اللي كاينين في الجناب، راه لي جيد اللي كيعاونوني باش نقاد لو طرافاي ديالي، باش هذوك لي زيليمون اللي كنحط نعرف فين نحطهم، تيعاونوني هذوك لي جيد باش نحطهم. اي جو تيرمين كونترول دي كونترول دي كونترول دي حتى نسالي هادو. عندي واحد المشكل هنا، هادو خارجين، il suffit ديال نجبد هذا نقادو، فوالا نعتمد على لي جيد ونخلي يدي على كونترول باردون على كونترول ولا شيفت ونسيليكسيون كاملين. غادي نمشي لالينيي ونمشي لديستريبيي فيرتيكالومون، ها هما مقادين. وغادي نجي لهنا لي في نعطيهم حتى هما ان نومبر كوم سا. هنا قديت الورقه ديالي، بقى ليا ندير هادوك لي ليني. غادي ناخد هنا لا كورب، هاد لي فورم هادو اللي عندي لي ديسان، ونجي لبداية الورقة ندير شيفت باش ما تتعوجش هذاك الخط باش يمشي نيشان جوسكا لا فان ديال بابيي. وهنا إلا لاحظتو عاوتاني راه عندي الميزون فورم، عندي الإمكانية باش نبدل هنا لا كولور ولا نزيد لي في. حنا غادي نديرو لا كولور روج مثلا، هنا هادي لا بوردور، و لي في غنجي ليبيسور ونعطيها مثلا 3 بوان. فوالا ها هو الهامش. بقى ليا عاوتاني نمشي لهاد لي فورم هادو وناخد نرسم لي ليني. فوالا لا بروميير ليني. نقدر
نجي لهنا ونختار هذا اللي فلو شويه باش ما يضيعناش المنظر ويطغى على هذاك الخط اللي غادي نكتبو فوقو، وندير كونترول دي et je termine CTRL D jusqu'à la fin. Voilà. هنا الاخوان درت لارير بلان، راه درت لارير بلان ديال، وبالنسبه لارير بلان هذا غير وريتكم نموذج لانه مشينا على هاد لاكارتيل هادي اللي تعرضت علينا، ولكن لارير بلان عندكم الحق تبدلوا غير لا كولور، تبدلوا غير تاخذوا شي صوره تصبروا ان طابلو مثلا. انا غادي نوريكم كيفاش. الوغ هنا كندير لا سيليكسيون دو، كنجبد من هنا جوسكا لو وكنجي كنجي لهنا ما عرفتش هادي واش تكون عندكم ولا لا جروبي، كندير سو فون دان جروب. هادي الا بغيت ندير هاد لارير بلون، بغيت ندير شي حاجه اخرى بلا لارير بلون، كنزيد نوفيل ديابوزيتيف، ها هي هادي فيد، كنمشي للوسط كندير ميز اون فورم دو لارير بلون، ونقدر ندير واحد لا كولور هنا رومبليساج اوني وندير اون كولور، نختار لا كولور اللي عجبتني كوم سا، نختار لا كولور اللي عجبتني في لارير بلون، ou bien ناخذ واحد الصوره ديال ان طابلو نوار ou bien شي صوره ديال الكتاب ولا، المهم vous avez toute la liberté باش ديروا نتوما كل واحد على حسب الشكل اللي عجبو. الوغ غادي نرجعوا لهاد لارير بلان هادي اللي درنا. الوغ هادي سي لا بروميير ديابوزيتيف، وراه قلت لكم ديجا كندير واحد التصور لهاد لا كابسول اللي بغينا نديرو. التصور اللي درت انا في الاول قبل ما نبدا قلت غادي تكون عندي 4 لي ديابوزيتيف. الديابوزيتيف الاولى هي سميتها ديابوزيتيف دونطري، وهي فاش درت العنوان ديال الدرس. ابري الدرس غنديرو في لا دوزيام ديابوزيتيف هادوك لي فراز سيبور والشرح ديالهم، ثم لا تروازيام ديابوزيتيف غندير فيها جو روتيان، اي لا كاتريام ديابوزيتيف غندير فيها ميرسي. الوغ هادي هي لا بروميير ديابوزيتيف، غادي ندوبليكيها، يا اما تندير هنا دوبليكي لا ديابوزيتيف، يا اما كنكليكي عليها وندير كونترول دي. الوغ هنا راه حصلت على، الا لاحظتوا 4 ديال لي ديابو، على الديابو الاولى الثانيه الثالثه الرابعه. الاولى قلنا غنديرو فيها لونطري، لونطري هي لو تيتر دو لا لوسون، لو تيتر دو لا لوسون. غادي ندير كوبي لهاد ليكريتور هادي، ما غاديش ناخذ ليكريتور كامله لانه الا خديتها، الا خديت ليكريتور كامله هنا درت لها كونترول سي ديتها لهنا كونترول في، يعني غادي ناخذها بهذاك هذيك لانيماسيون اللي عطيتها. لا حنا ما بغيناش لانيماسيون، بغيناكم تشوفوا نتوما كي نخدموا هاد لانيماسيون. الوغ غادي ناخذ هادي وندير كونترول سي ليكريتور، غنجي لهنا بوطون دروا وندير لها كولي conserver la mise en forme de la source. انا خديت لو تيتر، فوالا فوالا لو تيتر، نحطو هنا في لا بروميير ليني ولا هنا ما عليناش. الوغ هادي هي الخطوه الاولى، درت لو تيتر. قلنا في لو دوزيام ديابوزيتيف، نحاول نصبر هاد باش يبانو كاملين. لو دوزيام ديابوزيتيف اش قلنا غنديرو فيه لي سيبور، لي دو فراز سيبور والشرح ديالهم. يعني غادي ناخدو هاد لو تيتر كامل، كونترول سي كونترول في، وهنا بقاو ديرو هاد القضيه ديال كونترول سي كونترول في لهادوك لي زيليمون اللي ما بغيتوش يتبدلو في لي ديابوزيتيف. علاش كونترول سي كونترول في؟ لانه سيبوزون هذا مثلا درتو شي بلاصه ماشي ديالتو، مثلا درتو هنا بدل شويه بلاصتو، يعني في لا فيديو غادي يبان ان ديكالاج في هذا لوبجي هذا.
يعني ملي نتحول من هذا لو ديابوزيتيف الاول لا ديابوزيتيف الاولى لا دوزيام ديابوزيتيف غادي يكون ان ديكالاج في هاد ليكريتور هادي. الوغ من الاحسن ندير كونترول سي كونترول في وراه تيحافظ على البلاصه فين غادي نحط لوبجي. الوغ نردو لوبجي لبلاصتو فوالا. هنا قلنا حنا خدامين ردوا معايا البال حنا خدامين في لو دوزيام في لا دوزيام ديابوزيتيف. غادي ناخدو هاد ليكريتور هادي كونترول دي نكتبها نجي لهنا ونكتب لا بروميير فراز ندير واحد جو مانج اون بوم وين قبل ما ندير هنا ماجيسكول سي ميو نردو البال عافاكم لهاد الاخطاء لانه هادو راه دي كابسول موجهه للتلاميذ يعني ان اي حاجه درناها خصنا نردو ليها البال تا لي ماجيسكول تا لي بوان تا اي حاجه درناها. فوالا لا بروميير فراز جو مونج اون بوم. كاين اللي سولني على هاد الخط هذا اللي نستعمل هاد الخط راه سميتو كرايون او كرايون او يسفي دو نمشي لجوجل وندير كرايون او فونت اونتري. اول موقع هو غادي يديني لهذاك الموقع ديال لي فونت هو دا فونت تما غادي يدي مباشره فين تيشارجي هاد الكاركتير هذا هاد الفونت ولا هاد البوليس نتيشارجي وغادي نلقاه اوتوماتيكمون عندي في الباوربوينت. فوالا لا بروميير فاز جو مونج اون بوم. غندير كونترول دي نجي لهنا نحاول نجيب هادو الاستعمال ديال لي غيد يكونوا في لا ميم ليني. وهنا غندير لا دوزيام فراز باردون دو لا دوزيام فراز Youssef pense à ses amis. Alors, Youssef pense à ses amis. Ou bien à son ami, je pense. À son ami, oui. À son ami, point. نحاول نقادها مزيان باش تجيني. هوب. فوالا. هنا غادي نرجعو للسلايد الاول ونحاولو نديرو واحد لانيماسيون لهاد لو كومبليمون دوبجي ديريكت اي انديريكت. وردو معايا البال لو فولي دانيماسيون راه فيه شويه ديال التعقيدات ولكن بطبيعه الحال الاخوان اللي غادي يكونوا عارفين هذا الشيء ولكن حنا اونفيستو اللي عارف واللي ما عارفش. اللي عارف يقدر يزيد يطور التسويس ديالو اللي ما عارفش يقدر. غندوزو دابا الانيماسيون. بغينا نديرو الانيماسيون لهاد الكومبليمون دوبجي ديريكت اي انديريكت. غادي نمشي لو فولي هنا ولا لونغلي انيماسيون. انا غادي نشرح لكم هاد لونغلي هذا قبل ما نبداو الخدمه عليه. الوغ فهاد لونغلي عندنا هنا ابيرسو. هاد لابيرسو باش نشوفو لي زانيماسيون اللي درنا. وهنا عندنا لي زانيماسيون. هنا عندنا اوبسيون دو ليفي ديال لي زانيماسيون شاك انيماسيون. وهنا الا لاحظتوا راه هاد لي كومبوزون كاملين ولا هاد لي زوبسيون راه حتى وحده ما خداماش غير هادي فولي دانيماسيون. نكليكيو على هاد فولي دانيماسيون راه ضروريه حتى هي مزيانه. الا لاحظتوا فاش درت فولي دانيماسيون راه كتبان لي هنا واحد الفولي حتى هو خاوي. هاد الفولي هذا لاش كيصلح راه هو فاش غادي نشوف لي زانيماسيون اللي كندير. هنا فين غادي يبان لي هاد الفولي دانيماسيون وراه مزيان يكون ويتافيش حدايا باش نعرف اش كندير. سي بيان. هادو الا لاحظتوا قلنا ils sont désactivés. كيتاكتيفاو حتى نكليكي على ليليمون اللي بغيت نحرك باش بغيت ندير لانيماسيون. غادي نكليكي على لو تيتر لو كومبليمون دوبجي ديريكت انديريكت. ولاحظتوا راه غير كليكيت عليه عاد تاكتيفاو هادو. دابا لي في اللي بغينا نديرو لهادي
دائما كنرجع على داك التصور اللي درت لا بريزونطاسيون ديالي من الاول، التصور اللي درت من الاول السيناريو. قلت في السيناريو بانه ملي تبدا لا فيديو غادي تبان هاد الكتابه هادي، ابري 2 سكوند غادي تبدل لا كولور ديالها حرف بحرف. فين غنلقى هادشي؟ غادي نمشي لهاد لي زانيماسيون، غنفتح وغتبان لي هاد لونغلي هادي. هنا عندي اوكان، هنا اونطري، يعني هادو سو سون لي زانيماسيون دونطري. ولكن انا في السيناريو اللي تخيلت في راسي ولا اللي درت قبل ما غاديش ندير انيماسيون دونطري. وهنا عندي اكسنسياسيون، هنا عندي سورتي، هنا عندي لي موفمون، هنا عندي autre effet d'entrée, autre effet de début, autre effet ou bien d'accentuation, autre effet de fin et autre mouvement. التصور اللي درت في السيناريو ديالي قبل ما ندير هاد لا كابسول بانه هاد ليكريتور هادي غادي تكون باينه من الاول لا فيديو، عاد ابري 2 سكوند تبدل لا كولور ديالها. اش غندير هنا؟ غادي نمشي لهاد لي في هذا، غادي ما غاديش نمشي لونطري لان سوني با اون انيماسيون دونطري، غادي نمشي لهادي اكسنسياسيون، غنمشي لكولور دو بانسو، نكليكي عليها. فوالا، لاحظوا هنا في هاد لو فولي هذا بانت لي واحد الحاجه جديده، هي هاد لي في هذا، هاد لانيماسيون. دابا نرجعو لهادي، الوغ جو كليك على هاد لانيماسيون وردوا البال. راه ديما راه خصكم تكليكيو، راه الا كليكيت شي حاجه اخرى بحال هاد نكليكي مثلا هذا ما كيبان والو. هادي اي حاجه درتها راه متعلقه بهذا الشكل هذا، ولكن انا بغيت نخدم على هذا لو تيتر. الوغ فوالا لو تيتر الي سيليكسيوني، يعني اي حاجه درتها دابا راه تنديرها على هاد اي في درتو راه درتو على هذا لو تيتر هذا. الوغ لانيماسيون اللي اختاريت هي هادي كولور دو بانسو. هنا عندي اوبسيون دو ليفي، جو كليك كيبانوا ليا لي كولور، يعني اشنا هي لا كولور اللي بغيت نعطي ابري لو شونجمون لهاد لو تيتر هذا. كولور بغيت نعطيها انا هاد لا كولور خضراء، فوالا لا كولور شونج اون فير. ولكن قلت لكم في الاول بانه في السيناريو اللي تخيلت قلت بانه هاد لا كولور هادي ما خصهاش تبدل تدوز واحد دو سكوند. هذا هو الدور ديال هاد لو فولي هذا. غادي راه بحال كنهضروا مع لا ماشين. هنا عندي ديماغاج غادي نقول له il faut démarrer après فاش تبان ديابوزيتيف، يعني غادي نختار هنا après la précédente. فوالا. ولا ديوغي حتى من بعد نهضروا على لا ديوغي هادي، تندخلوا لو سون. لو ديلي après un délai de 2 secondes. Voilà 1 seconde. Voilà 2 secondes. يعني هذا سي ان ميساج، هادشي كاع اللي كنشوفو هنا سي ان ميساج. Je démarre le titre après la précédente dans un délai de 2 secondes. Et la durée هي نصف ثانية، يعني غتكون سريعة بزاف. هادي سي اون إكريتور بغيت التلميذ يقرا على خاطرو تمشي مع واحد الصون غادي نعطيه ليها. يعني هاديك النص ديال 1 سكوند ما يكفيش، سريعة بزاف. يعني هنا اش غندير؟ غنعطيها حتى هي واحد ان لابس دو طون مزيان. وهذيك هذاك لو سون اللي سجلت راه فيه 2 سكوند. جو بونس لو كومبليمون دوبجي ديريكت انديريكت تكون فيها 2 سكوند. حنا غادي ناخذ 2 سكوند وندير هنا ليغ ابارتيغ دو. لاحظوا فوالا ابارتيغ دو 2 سكوند سا ديكلونش. عندنا دابا لو سون غادي ناخذو لي زوديو، غادي ناخذ لو كومبليمون دوبجي ديريكت انديريكت. لو سون غادي ناخذو اي جو غليس، كنغليسيه. كاينه الطريقه هادي، كنفتح لو دوسيي، كنمشي لو سون، كنخلي عليه لو كليك اي جو غليس ونحطو في هادي. اللي جات هاد الطريقه هادي صعيبه نمسحو هاد لو سون. غادي نمشي لانسيرسيون هنا، غادي نمشي جوسكا لا فان. عندي هنا اوديو كنكليكي، عندي هنا اوديو سور مون بيسي، وهنا
enregistrer l'audio. هذه مازال غادي نرجعوا ليها في الاخير ديال الورشه. غادي نخدموا على هذه audio sur mon PC. je clique. غادي نمشي للبيرو البلاصه فين درت هذا الاوديو هذا فورماسيون بي بي تي اوديو. ها هما لي زوديو اللي سجلت. تنكليكي على هذا لو كومبليمون دوبجي وحسن نسميه كل اوديو سجلتو حسن نعطيه واحد التسميه. هذا اللي سجل هذا تنهضر مع الاخوان اللي سجلوا ديجا الاوديو. راه فاش كدير السيناريو راه كتسجل الاوديو تتقول هاش غنقول الكلام في الديابوزيتيف الاولى هاش غادي نقول لهم في لا دوزيام ديابوزيتيف. الوغ تقدر توجد لي زوديو من الاول وتسجلهم. سينون غادي تسجلهم او فيور ان ميزور فاش كتخدم في الباوربوينت. حنا تنخدموا دابا تنهضروا على الناس اللي سجلوا الاوديو افون. الوغ راه انا سجلت هنا الاوديو افون وسميت شاك اوديو راه سميتها بان نون باش نعقل عليهم. غادي نمشي لهذا ديال لو تيتر لو كومبليمون دوبجي ديريكت اي انديريكت. جو كليك انسيري اي فوالا مون اوديو. غادي نكليك عليه. Le complément d'objet direct et indirect. فوالا الاوديو. ولا لاحظتوا الاوديو راه زاد مباشره هنا في لانيماسيون. داكوغ. علاش؟ لانه هو نيت براسو سي انيماسيون فيه لانيماسيون. شي انيماسيون هي شي حاجه كتغير. il n'est pas stable. الاوديو راه il n'est pas stable ماشي بحال واحد لو تيكست stable. الوغ هنا ملي زدنا الاوديو راه تزاد حتى هو هنا. وهنا الا لاحظتوا راه تفتحت لي واحد لونغلي سميتها ليكتور. عندي فورما اي ليكتور. هاد ليكتور هادي نهضروا عليها ما فيها باس نهضروا عليها قبل ما نستمروا. امتى بانت هادي؟ حتى كليكيت على هاد الاوديو هذا هاي هاد ليكون ديال الاوديو اللي اكتيف. هنا عندي لا ليكتور وراه مهمه كندير لا ليكتور. Le complément d'objet direct et indirect. باش نسمع الصوت ديالي. وهنا عندي اجوتي ان سينيي. اشنو اجوتي ان سينيي؟ فاش ندير لا ليكتور كنوجد كورسور هنا باش نحدد مثلا دي بوين في هذا لو سون هذا. دابا نوصلوا هذه القضيه هذه فاش نبداو نخدموا في لا دوزيام ديابوزيتيف. هنا عندنا ديكوبي الاوديو. يعني هذا الاوديو هذا نقدر نقص ليه مثلا. نتحكم فيها ناخذ الجزء اللي بغيت. ملي نسمع الصوت كندير اوكي. انتبهوا راه حيت هنا دوبجي ديريكت انديريكت حيدتهم. خلي غير لو كومبليمون دوبجي. هذا الا سجلت الصوت وشفت راه فيه شويه ديال شي حاجه شايطه مثلا ما بغيتهاش تسمع في لا فيديو ديالي راه نقدر نتحكم في لو سون ديالي بهاد لوبسيون هادي ديكوبي لو سون. حنا هادي شفناها مقاده يعني ما غاديش نقطع منها حتى حاجه. غادي ناخذ لو سون كامل لو كومبليمون دوبجي ديريكت اي انديريكت. هادي بالنسبه لو سون. بالنسبه للديكوباج هنا عندي فوندي دونطري بحال اللي بغا يدير موسيقى في لاغيغ بلون. هذيك الموسيقى بغا تبدا صامته وتبقى تزيد حتى لواحد النيفو من الديبار. ونفس الشيء في لا سورتي فوندي تبقى تنقص حتى تسالي ماشي تنقص انستونطانيمون ولا تدخل انستونطانيمون. هاد لوبسيون هادي ما غاديش نديروها على هذا الصون هذا. هاد لوبسيون خدامه بزاف الموسيقى ديال لاغيغ بلون. هذيك الموسيقى اللي كتخدم في لاغيغ بلون ديال لا فيديو فاش خدامه هاد لوبسيون هادي بزاف. هنا لو فوليوم باش بغيت يكون فيبل موين فور حنا نخليوه فور ولا ديزاكتيفي حنا نخليوه فور. هنا لو ديماراج واش غير في هاد لا سيكونس ولا بزاف لي سيكونس هادي ما تقيسوهاش. هنا ليغ سور توت لي ديابوزيتيف نو. هادي بغيتها تقرا غير في هاد الديابوزيتيف. ريبيتي جوسكا لاغي. الا بغيت هاد لو سون هذا يبقى يتكرر جوسكا لاغي ديال الديابوزيتيف حتى هادي نو.
ماسكي pendant لا بريزونطاسيون. هذه مهمه بزاف، وهذا الخطا تنشوفو بزاف لي بريزونطاسيون بوربونت. كتشوف هذا في لا بريزونطاسيون هاد لي بون هادي باينه في لا فيديو. نو، ما خصهاش تبان. عندي هنا دو شوز، يا اما بلاتي نقص شويه على هادي، راه عندي هنا الامكانيه باش نزومي ولا نقص، يا اما هادي نحطها على برا لانه هادشي فقط اللي كيبان، هادشي فقط اللي كيبان في لا فيديو، يا اما ما عندي مشكل نحطها لداخل في بلاصتها ونماسكيها هنا. اش كتعني هادي؟ ماسكي بوندون لا بريزونطاسيون، يعني الا كليكيت على هادي راه في لا بريزونطاسيون ديالي ما غاديش تبان. نشوفو نجربو، ها هي ما كتبانش، ها لي في باين ولكن الصوت ما باينش. نرجعو لا ليكتور هنا، revenir en arrière après la lecture. نو، هادي نخليها ما نكوشيهاش. داكوغ، وهادي خدامه مزيان، هادي خدامه في لي كابسول فيديو. الا درت واحد لا كابسول فيديو بغيتها تبان اون بلان كرون ومن بعد ترجع ليطا ديالها انيسيال، راه مزيانه هادي. حنا في لو سون هادي اللي مهمه، ماسكي بوندون لا بريزونطاسيون، هادي ما نساوهاش عافاكم. فوالا، غادي نمشيو دابا لهاد لونغلي هذا، نرجعو لانيماسيون ديالنا. انيماسيون، جو كليك، هاد لو سون هذا نكليك عليه ونجيبوه هو الاول. داكوغ، ونقول له حتى هو ابري، ونعطيه 2 سكوند. ولا لاحظتوا راه فاش عطيتو 2 سكوند حتى هادي راه مشات، ولكن لا، هادي راه بغيتها تجي اون ميم طون، هاد ليكريتور بغيتها تجي اون ميم طون مع لو سون. غادي نكليك عليها ونجي لهنا ونقول لها افيك لا بريسيدونت. طيب، الوغ اش عندي هنا؟ عندي لو سون غادي يبدا افيك لا بريسيدونت ولا ابري لا بريسيدونت. في الديبار ما عندي مشكل. نو، هادي اسمح ليا، لو سون تنهضر على لو سون غادي يبدا ابري لا بريسيدونت دون ان ديلي دو 2 سكوند. يعني فاش لونسي لا فيديو ديالي غادي تبان هاد ليكريتور غاديه مع لو سون، وغاتمشي حتى ل 2 سكوند ويبدا ليفي ديال ليكريتور en même temps le son. On va faire un test. Le complément d'objet direct et indirect. C'est bien. ولا لاحظتوا حتى هذيك لا كولور فيرت راه غاديه سينكرونيزي مع لو سون. فاش بدا لو سون وفاش كمل حتى هاد ليفي اللي عطينا ليكريتور راه غاديين اون ميم طون. الوغ ما عندنا مشكل هنا، ما غاديش نبدلو لا ديوغي ديال ليكريتور، و لو سون راه غادي يبقى حتى هو هذاك. بقى لنا واحد القضيه، بغينا نديرو واحد الموسيقى داغيغ بلون لهاد لا فيديو، وراه مزيانه هاد لا ميوزيك داغيغ بلون. علاش؟ لانه فاش يكون عندي ان طون مور، باش ما يكونش الحديث ديالي انا كاستاذ اللي كنشرح ما كيكونش واحد البياض في لا فيديو ديالي، كتغطي هذيك لا ميوزيك داغيغ بلون. غادي نمشي لانسيرسيون، غنمشي الاوديو سور مون بيسي، وها هي هادي راه سميتها شاتير باث، يكليك عليها انستير. وردوا البال عافاكم لهاد الموسيقى هادي راه خصها تكون ليبر دغوا، خصها تكون حقوق مفتوحه. ما ناخذوش شي موسيقى ما عندهاش ليبر دروا. اولا بعدا يوتيوب ما غاديش يقبل هذيك لا فيديو الا بغيت نحطها في اليوتيوب، يعني هذاك العمل ديالي وقاد لا فيديو قاد لا كابسول ديال لا موسيقى وحولها لا فيديو في الاخر باش نبغي نحطها في اليوتيوب ما غاديش تقبل. من الاول نرد البال هذيك لا ميوزيك داغيغ بلون، واي حاجه بغيت نديرها في لا فيديو ديالي تكون اغرييه، تكون مفتوحه المصدر. الا لاحظتوا فوالا لا ميوزيك ها هي هادي
راه تحطات في الاخير اوكليك، يعني ما غاديش تفتح اوكليك. غادي نمشيو بعدا نديرو عليها حتى هي دي موديفيكاسيون. الوغ جو كليك، غادي نمشي ليكتور، غنمشي الفوليوم وندير فيبل، ولا من الاحسن فاش نكليكي عليها راه كتبان هاد لابارا ديال تحت. غنمشي هنا للفوليوم ونهبط الفوليوم ديالي حتى لواحد النيفو ناقص، وندير لو تيست. فوالا لا ميوزيك راه خدامه وناقصه. نقدر نزيدها انا شويه كاع، ما عندي مشكل. فوالا غادي نجي لهنا نكليك على بعدا لا ميوزيك باش نعرف علاش خدام. نجي لهنا نجيبها هي الاولى، وغادي نمشي لانيماسيون، غادي نجي لهنا عندي لا ميوزيك، غادي نجي لهنا او كليك، وهذا او كليك هذه راه نقدر نديرو من هاد لا بتيت فليش اللي عندي هنا. راه عندي ديماراج اون كليكون، ديماراج افيك لا بريسيدونت، ديماراج ابري لا بريسيدونت. هنا غادي نديرو افيك لا بريسيدونت. علاش؟ لان هاد الموسيقى هادي بغينا ديكلونشا من لو ديبار. فوالا الا لاحظتو راه حيد كليك باسوري. داكوغ. الوغ اش عندنا هنا؟ نعاودو نقراو هادشي اللي عندنا هنا. عندي لا ميوزيك داريغ بلان، démarrage avec la précédente, يعني avec le départ de la vidéo, la durée auto. هنا ما غاديش نقيسها حيت الموسيقى هي عندها واحد المده طويله وغتمشي. غادي نوريكم كي نديروها ابليكي على جميع لي ديابوزيتيف. وهنا لو ديلي دوبوي لو ديبار 00، يعني غير فاش نديكلونشي لا فيديو ديالي تبدا الموسيقى. نجيو لهنا لو سون ديال لو كومبليمون دوبجي ديريكت اي انديريكت. نازلو نحطو على برا باش ما هذا نشوف واش عطيناه. هو قلنا له démarrage après la précédente، يعني après le déclenchement de la vidéo. La durée automatique لأن le son غادي يهضر حتى يسالي راسو. و le délai après 2 secondes. C'est bien. نجيو لهنا le texte قلنا له avec la précédente. اشنا هي la précédente؟ هنا هي le son ديال le complément d'objet direct et indirect، يعني le texte et هذا تديكلونشا في نفس الوقت. بقينا نرجعو لهاد لو سون هذا، لو سون فوالا. غادي نمشي لليكتور، هادي درت لها ماسكي بوندون لا بريزونطاسيون. نجي حتى لهادي حتى هي ندير لها ماسكي بوندون لا بريزونطاسيون. هادي ما خصنيش نبقى ننساها. اي صوت عندي راه ما عندي ما ندير به، ما خصوش يبان في الفيديو، يعني الفو لو ماسكي. الوغ ما تنساوش عافاكم هادي ماسكي بوندون لا بريزونطاسيون. فوالا هنا سالينا لا بروميير ديابوزيتيف. غادي نمشيو لا دوزيام ديابوزيتيف. لا دوزيام ديابوزيتيف في هذاك السيناريو اللي درت قلت بانه غادي تكون الحركه في لا بروميير ديابوزيتيف على العنوان لو تيتر حتى تالي الحركه. لو تيتر غادي يبقى بلاصتو في لا دوزيام ديابوزيتيف، غادي يكون فيكسي ما يتحركش، ما نديرش عليه اوكين انيماسيون. l'animation غاديرها على هاد لي فراز. الو هنا عندي je mange une pomme و يوسف pense à son ami. اش غندير هنا؟ غادي ناخد هادوك الاوديو اللي عندي. الو غنمشي لانسيرسيون اوديو دو مون بيسي، وغنمشي لهنا نكبر شويه هادي باش الو هادو راه سميتهم من الديبار باش ما يكلفونيش بوندون لو طرافاي. هنا عندي الو هنا غادي نمشي غوغاردي بيان سي لو فراز، يا اما نجلسيها ونجيبها مباشره هنا، نو باردون، يا اما باردون ندير عليها دوبل كليك وتجي مباشره، يا اما ندير انسيري. فوالا لو سون نجيبو على برا هنا باش ما يديرونجيش. نسمع هاد لو سون بعدا باش نتاكد واش هو. Regardez bien ces deux phrases. Alors Je mange une pomme. Je mange une pomme. Youssef pense à son ami. Alors c'est bien. اش كاين في هاد لو سون؟ عندنا regardez bien ces deux phrases. Je mange une pomme. Youssef pense à son ami. يعني اش غندير هنا؟ غادي نخلي هذيك جو مونج اون بوم حتى تبدا في لو سون.
عتبا. ويوسف ou bien Youssef pense à son ami حتى تبدا حتى هي في leçon عتبا. Alors, on va commencer. Je clique هاد l'icône de l'audio. Je passe à l'animation. وهنا غادي نحيد au clic. غنقول لها après la précédente. وغادي نعطيها حتى هي 2 secondes ديما باش تكون اللابس دو طون مزيان باش ما يتخرقوش لي زيفي و لي سون اللي عندي في لا كابسول. فوالا راه عطيتها 2 secondes. غادي نمشي لهاد جو مونجي بوم لان هي لا فاز الاولى اللي غادي تبان. غادي نعطيها واحد ليفي حتى هي. غادي نجي لهنا نعطيها ليفي ديال بالايي. فوالا ولا لاحظتوا فاش عطيتها ليفي ديال البلايي راه البلاياج بدا من التحت. نو ماشي هادشي اللي بغيت هاد البلاياج هذا يبدا دو غوش ا دغوات. الوغ جو كليك توجور باش نتاكد واش انا خدام عليها. غادي نمشي لاوبسيون دو ليفي وغادي ندير ا بارتير دو غوش. فوالا هاد البلاياج هذا هاد ليفي هذا وهاد الانيماسيون دازت بالزربه. غادي نجي لهنا لا ديوري ونعطيها اون بون ديري مثلا افون بعدا افون سمحوا لي. غادي نمشي بعدا هنا غنقول لها ابري لا بريسيدونت. صافي ابري لا بريسيدونت ou bien pardon avec la précédente. سمحوا لي غادي نعاود هادشي اللي قلت راه اش قلنا في الاول. خدينا لو سون داكوغ مشينا لانيماسيون قلنا لو سون ابري لا بريسيدونت justement après un délai de 2 secondes. D'accord. جينا لو تكست عطينا ليفي ديال بالاياج. مشينا لوبسيون دو ليفي عطيناها à partir de gauche. D'accord. دابا غادي نجيو لهنا ونقول لها avec la précédente يعني خصها تبدا مع لو سون. ولكن عندنا واحد المشكل في لو سون. عندنا قبل ما تبان لا فراز قبل ما تنطق جو مونج اون بوم راه كاين غوغاردي بيان سي دو فراز. دابا خصني نحدد الوقت فين تنطقات لو سون ديال جو مونج اون بوم. اش غندير؟ غنكليكي على لو سون غادي نمشي لا ليكتور غادي نمشي لهنا ليكتور راه هضرت لكم ديجا على هادي ليكتور. جو كليك ونجلس على هادي هوب نحبس هنا. اش درت؟ راه كليكيت لا ليكتور وجدت على هادي باش ندير اجوتي ان سينيي. علاش كيصلح هاد لو سينيي هذا؟ كيحدد ليا البلاصه فين غادي يبدا يقول جو مونجي بوم. داكوغ. غادي نعاود هادشي بريسيدون. الوغ تنكليكي على le son, un clic à la lecture. Regardez bien ces 2 phrases. وهنا فاش غادي يقول جو مونجي بوم. الوغ غادي نجي لهنا نشوف الوغ ابري 3 secondes 57. داكوغ سي بيان. غادي نرجع لهاد لا فراز هادي نمشي لانيماسيون. دونك هذا هو راه تاكتيفا ديال لا فراز. جو كليك وغادي نبقى نمشي بهذا لو ديلي هذا جوسكا 3 secondes 57 ولا نجبد هادي جوسكا 3 secondes 50. ها هي هادي راه كتبان لكم في واحد لا بول في الفوق ديبي يعني هاد لو سون غادي يبدا في لو ديبي ديالو غادي يكون 3 secondes 5. اشنو هي 3 secondes 5؟ هي الوقت فاش غادي يقول لو سون جو مونج اون بوم. وهنا il faut tester. غادي نكليكي على الاولى اللي هي لو سون ونكليكي على lire à partir de. Regardez bien ces 2 phrases. Je mange une pomme. Alors attendez. On غلط شي. Je vais répéter. Regardez bien ces 2 phrases. Je mange une pomme. Youssef
وي سي بيان جو مونج اون بوم هاهي هادي. دابا غنمشي ندير لي ميم افي لهادي. عندي هنا دو شوا، يا اما جو كليك بالاياج اوبسيون ديفي ونعطي لا دوغي، ou bien نكليكي على الاولى وعندي هنا reproduire l'animation ها هي هادي. وردوا البال خصنا نبقاو ديما في لونغلي دانيماسيون. reproduire l'animation فوالا ونكليكي على هادي، يعني لا ميم انيماسيون غادي تعاود على هادي، على يوسف pense à son ami. نطلق دابا من الاول ندير ليخ ابارتيغ دو، نكليكي على لو سون ونشوف واش غادي يبان عندي واحد المشكل غادي تشوفوه. Regardez bien ces deux phrases. Je mange une pomme. بانوا ليا او ميم طون. يعني اش خصني ندير هادي، خصني حتى هي نمشي حتى الفوق هنا فاش كيبانوا هاد لي دو فليش، هذا الخط اللي عنده جوج ريوس سو دو فليش، ونجبدها جوسكا هنا مثلا وندير لا ليكتور ديالي. Regardez bien ces deux phrases. Je mange une pomme. Youssef pense à son ami. Et voilà la synchronisation entre le son et les animations de l'article là des deux phrases. C'est bien. Après, غادي نشوف هنا شنو هو اللي درت يوسف. الوغ نرجع لهادي نشوفو لو سون، لو دوزيام سون. لو دوزيام سون غادي نمشيو لانسيرسيون audio de mon PC. Regardez bien ces deux phrases. وقلنا les deux phrases. وهنا عندي dans la première phrase غادي نحضر le son insérer، نجيبو التهوان هنا باش نظم العمل ديالي ونسمعو. Dans la première phrase, une pomme précise l'action du verbe mange. Et là, on peut poser la question je mange quoi? C'est bien. Alors l'audio dit, dans la première phrase, une pomme précise l'action du verbe mange. يعني أنا اش غندير؟ هاد لو سون بعدا نعطيه بعدا تا هو لو ديلي فاش غيتديكلونشا، يعني غادي نمشي لانيماسيون توجور، غادي نكليكي على لو سون، غادي نجي هنا نقول له ابري لا بريسيدونت، يعني ابري لو سون الاول وهاد لي دو فراز، ولكن ما يجي نعطي ندير ان ديلي بيناتهم، ندير ان ديلي دو نديرو 3 secondes. D'accord? 3 secondes. وهنا dans la première phrase une pomme، هنا خصنا نسطرو تحت une pomme بحال هاد الشكل هذا اللي درنا هنا une pomme. غادي نجي ل accueil، غنجي لهنا et je prends هاد لا ليني ونسطر تحت une pomme. Voilà. غادي نمشي لميزون فورم. هذا راح تنقول لكم غنمشي الا لاحظتوا هنا في هذا لوفيس اللي عندي وراه لوفيس 365 هو اي حاجه بغيتها هو تيديكلونشيها اوتوماتيكمون، راه غير كليكيت على هذا اوتوماتيكمون خرجت لي ميزون فورم. ولكن هادشي عجبكم حسن تكون عندكم هاد النسخه هادي راه غراتويت وغتاخذوها من الموقع ديال اوفيس 365 بالكونت ديالكم ديال تعليم بوان ما، راه مزيانه وكتوفر لكم هاد لي زيفي حسن هي من هاد لي فيرسيون القدام. الوغ انا غير تنحاول نفكركم تنقول لكم غنمشي ميزون فورم باش اللي ما كتاكتيفاش عنده اوتوماتيكمون هاد لي زونغلي هادو راه غير كتفكير. الوغ قلت هنا خديت هاد الخط هذا غادي نمشي لميزون فورم، غادي نمشي نعطيه اون كولور، نعطيو هاد لورانج وغنمشي نعطيه واحد ليبيسور، نعطيوه مثلا اون بون بيسور هكا ديال 6 بوان. سي بيان. ها هي وعندنا
في الاوديو عندنا لو فيرب مونج غنسيركيليو عليه لان غادي نحددوه حتى هو. غادي نجي لهنا ناخذ هذا لو سيركل، جو كليك وندير ان سيركل هنا على مونج. فوالا هاد لو سيركل هذا راه غطى ليا، هاد ليبس هذا غطى ليا لو فيرب. غادي نجي للغومبليساج، فوالا الفوق ديما في لا ميزون فورم غنجي للغومبليساج. اوكان غومبليساج، نحيد له الغومبليساج، ما يكونش فيه الغومبليساج باش ما يغطيش ليا لو فيرب مونج. وندير له اون كولور مثلا روج، وندير له اون ايبيسور حتى هي مثلا نعطيو 6. فوالا هادو اللي غادي نحتاج، اون بوم اي مونج. دابا غادي نمشي لانيماسيون. فوالا وغادي نمشي لهاد لا ليني هادي اللي تحت اون بوم، نعطيها اون انيماسيون. نعطيها اون انيماسيون اللي هي ان بو ريال، بحال انا كأستاذ سطر تحتها، يعني غادي نعطيها حتى هي بالايي. ونمشي لأوبسيون دي في، نقول لها ابارتيغ دو غوش. فوالا وغادي نجي لمونج، هي ما غاديش نعطيها بالايي. لاحظوا الا عطيتها بالايي تعطيها الشكل، لا ما بغيتوش هكا. باش نفكركم عاوتاني باش يبان له هاد لي زيفي اشاك فوا فاش كنكليكي على شي حاجه ويبان لي فينيت في البلاصه. علاش كنمشي لهاد لابيرسيو هادي وخصني نرد بالي واش هادي لابيرسيو اوتوماتيك واش مكوشيه، باش ملي نخدم يبان لي لابيرسيو اوتوماتيكمون. داكوغ. اذا هنا غادي نعطيو هاد لانيماسيون ديال غو. فوالا بحال دورت ان سيركل، سي بيان. غادي نمشي لهاد لانيماسيون هادي نقص لها شويه في لا ديوغي، نعطيها حتى هي واحد لا ديوغي قليله، نص ثانيه مزيانه. الان راه حصلت على هاد لانيماسيون، واحد لانيماسيون. فوالا ها لانيماسيون الاولى ديال هاد الخط، ولانيماسيون الثانيه ديال هاد ليليبس. نمشي لانيماسيون الاولى اون بوم، نطلق لو سون نشوف اش قلنا في لو سون. Dans la première phrase, une pomme précise l'action du verbe mange. Alors dans la première phrase, Et là, une pomme. يعني هذا غادي نمشي لانيماسيون رد البال، نمشي لهنا نقول له افيك لا بريسيدونت. اشنو هي لا بريسيدونت؟ هي هاد لو سون هذا، هاد الصوت هذا هو لا بريسيدونت، نقول لها افيك لا بريسيدونت. داكوغ. وغادي نجي لهنا جو كليك نمشي لا ليكتور. dans la première phrase, une Alors une pomme jette تقريبا de 12. غادي نجي لهنا كونيكتور droit. Pardon, animation avec la précédente. شحال فاش بدات لا بريسيدونت؟ بدات 13 9 بلس 2 12 هي نجيبوها حتى ل 15 تقريبا هنا. اي جو تيست نكليك على لو سون. dans la première phrase, une pomme اون بوم مزيانه. نقدر نزيد نبعدها شويه. اوب سي بيان. حتى هادي ميم شوز ندير افيك لا بريسيدونت. هاد لي لبس هذا راه هو علاش كنهضر، ندير افيك لا بريسيدونت ونحاول نجيبها لو مونج. باش ينطق مونج ندير ليه ابارتيغ. dans la première phrase, une pomme précise l'action du verbe mange. الوغ جاتنا معطله شويه، غادي نردها شويه. نقدر نردها بهذه الطريقه هذه،
ولا بهذه الطريقه نكليك بعد عليها ولا بهذه الطريقه هذه. ياك ما كنصر على الاخوان بعدا باش راه كنحاول باش ما تعطلوش فيها في لا رونكونتر كنحاول نسربي شويه. ياك السي المراني مزيان اخويا غير سير. لا مزيانه سي بلا حفيظ. لا سير. Merci. Alors, on fait un test. Quelle est la contrainte ديال le temps. Alors, oui. Phrase, une pomme précise l'action du verbe mange. مزيان. C'est bien. Alors, quelle est la synchronisation في الظهور ديال هاد les effets و le son. C'est bien. هادشي اللي بغينا. نطلق عاوتاني le son باش نشوف وصلنا. Dans la première phrase, une pomme précise l'action du verbe mange. Et là, on peut poser la question je mange quoi? Alors في الأخير ديال هاد le son غتبان لنا واحد لا كيسيون هي جو مونج كوا. غادي ناخد هاد الجملة هادي وندير لها دوبليكي. فوالا ونكتب هنا جو مونج كوا. علاش خديت هادي؟ لأنه ما بغيتش نعاود هادوك لي في، راه فاش ندير لها دوبليكي يعني غتجيب هادوك لي زيفي ديال بالاياج و لا ديوغي وهداك الشيء كامل غادي يجي هادوك لي زيفي اللي درنا غادي يجيو معاها. Il suffit de changer le contenu. Alors هنا je mange quoi. هاد كوا هادي ندير لها اون كولور لأنه كنبين بأنه لا ريبونس إلا سولت على لو كومبليمون دوبجي ديريكت هي لا ريبونس ديال كوا. يعني حتى هادوك لي نوسيون اللي بغيت نوصل للتلميذ نحاول نبينهم. الوغ كوا راه درتها بين كولور ديفيرونت. هاد ليكريتور هادي نصغرها لأنه ما داخلاش في لي سيبور. صغرها كل واحد. المهم هاد المسائل هادو راه كل واحد و لا فيزيون ديالو. الوغ جو مونج كوا وهاد جو مونج كوا غتجي في لا فان ديال لو سون. الوغ اش غندير هنا كليكيت عليها تنمشي لانيماسيون. فوالا راه كاينه انيماسيون نقصلها في لا ديوري شويه ونقول لها افيك لا بريسيدونت. افيك لا بريسيدونت يعني غادي يجي اون ميم طون مع هاد اللبس هذا لانه هو لو ديرنيي لا ديرنيير انيماسيون اللي درنا. ولكن الا سمعتو لو سون راه هو جا في الاخير لو سون يعني ما غاديش يجي في هذا. انا ليسونسيال غندير افيك لا بريسيدونت ونبقى نديبلاسي انا نكحز سهل البلاصه اللي بغيت وندير لو تيست. Dans la première phrase, une pomme précise l'action du verbe mange. Et là, on peut poser la question je mange quoi? Alors بان شويه قبل غادي نزيدو نبعدوها. Et je fais le test une autre fois. ديما هاد لو تيست هذا راه مزيان باش ما تمشيوش بعاد في لا كابسول حتى من بعد يبان لكم لي ديفو. Précise l'action du verbe mange. Là, on peut poser la question je mange quoi? Oui, c'est bien. ناخدو le troisième son la même méthode. Dans la première, alors une pomme est un complément d'objet direct. Inséré. Il y a la vidéo, l'audio, pardon. La réponse c'est une pomme. Alors, une pomme, c'est un complément d'objet direct. يعني هنا غادي نمشي l'accueil ونمشي له هنا جو كليك ونكتب سي او دي. فوالا ندير لها كرا نكبرها شويه سي بيان وندير لها لو فير ونجيبها لهنا.
هذا السلو دي نعطيوها حتى هي اون انيماسيون، يعني غادي نمشي لانيماسيون. هاد الخطره غادي نعطيو انيماسيون زوم. الا لاحظتوا الاخوان راه لي زانيماسيون علاش كنركز، راه ils sont très très simples، ما نعقدش لا كابسول ديالي، ما يكونش الهدف ديال لا كابسول هو لا بريزونطاسيون، يشوف هذاك المتلقي راه كندير له تما البهرجه. نو، لا كابسول الهدف منها هو تكون بسيطه ولو كونتوني يوصل. هذه هي سميتو. ما غاديش نديرو هذه اغروندير، راه كاين بزاف ديال لي زانيماسيون، مي جو بريفير، انا شخصيا جو بريفير سو كي سامبل. البساطه جمال. هنا غادي ناخذ الزوم، فوالا، ونحاول شاك انيماسيون مرتبطه بهذاك ليليمون اللي بغيت نحط. مثلا لا ليني راه اوتوماتيكمون نعطيها واحد لانيماسيون د بالاياج، الخط راه كنبداو من واحد الجهه تنساليو من واحد الجهه اخرى. لو سيركل الوغ سنعطيها لانيماسيون ديال اون رو. هذا عطيتو لانيماسيون ديال الزوم، يعني راه تيبان، يعني شاك كومبوزون راه تنعطيو لانيماسيون اديكوات ديالو، لانيماسيون اللي ملائمه. هذا قلنا عطينا لانيماسيون ديال الزوم. غادي نمشي لانيماسيون تنتاكد واش انا في انيماسيون. غادي نقول له حتى هو الوغ افون قبل ما نبداو في الانيماسيون ديال هادي، نبداو بعدا نموديفيو الاوديو ديالنا. الاوديو ديالنا الا لاحظتوا هنا راه او كليك، يعني ما غاديش سانكرونيزي مع هاد لي زانيماسيون اللي كاينين قبل. كليك لا، يقدر يديكلونشا في لا فيديو اون ميم طون مع الاولى كاع، ما بغيناش هادشي. دونك غادي نعطيوها حتى هي ابغي لا بريسيدونت، وتجي بعيده شويه واحد 2 سكوند، وغادي نمشي لهاد كومبليمون دوبجي ديريكت، حتى هي نقول لها افيك لا بريسيدونت، ونديها حتى الاخير ديال لو سون. هاد القضيه هادي راه باش نعرف البلاصه راه قلت لكم يا اما تنكليكي على لو سون ونمشي لهاديك لا ليكتور ونحدد لو بوين فاش غادي تنطق لي في لي بغيت، ولا نبقى نحركها هنا اي جو تيست اشاك فوا. هادي راه اسهل بالنسبه لي، ما تعودتش عليها. Une pomme. Alors, une pomme, c'est un complément d'objet direct. مازال خصني نبعدها واحد شويه، ماشي بزاف. الوغ كوم سا جو بونس حسن. ندير لا ليكتور. La réponse c'est une pomme. Alors, une pomme, c'est un complément d'objet direct. وي مازال نزيدو بعدا شويه كوم سا. اي فوالا، هاد الخطره جو بونس غادي تكون مزيانه. La réponse c'est une pomme. Alors, une pomme, c'est un complément d'objet direct. نو ما خصنيش بعدا، باردون، هي كتبان ابري، يعني خصها يردها. سمحوا لي، ولكن احسن طريقه هي هادي، غير فيها شويه د لي كالكول. كنكليكي على هادي، كنمشي لليكتور، كنطلق La réponse ونرد البال. c'est une pomme. Alors, une pomme, c'est un complément. هنا وكنشوف امتى. الوغ 5:52 غادي نشوف امتى بدا لو سون. هنا بدا في 27 ونزيد 5، يعني 32. غادي هي هادي 32 هنا جو بونس. La réponse c'est une pomme. Alors, une pomme, c'est un complément d'objet direct. هاد الطريقه هادي راه احسن، غير فيها شويه د لي كالكول. سي بيان. نستمروا. راه الا كاين شي تشابه في لي زانيماسيون غادي نحاول ندوز عليهم بالزربه، وان شاء الله فاش يوصلكم التسجيل ديال لا رونكونتر راه تقدروا ديروا ستوب لا فيديو، تردوا البال امتى درنا هادي امتى درنا هادي، باش نربحوا الوقت، لانه راه مشى الحال ل 11 شونس هادي. الوغ جو باس، غادي نمشي لانسيرسيون، غادي نمشي لاوديو، اوديو دو مون بي سي،
غادي نمشيو دابا passons maintenant à la deuxième phrase. Insérer. Et voilà le son dans ma diapositive. غادي نسمع le son ديالي. Passons maintenant à la deuxième phrase. On peut poser la question comme ça. Youssef pense à qui? Alors, passons maintenant à la deuxième phrase. On peut poser la question comme ça. Youssef pense à qui? هذا le son هذا غادي نمشي l'animation. نقول له après. On نعطيه un bon délai هنا 3 secondes. علاش؟ لأنه بغينا ندوزو لواحد une autre phrase. وإلا لاحظتوا في لو سون راه غتبان واحد الجملة هنا. يوسف pense à qui؟ هي لا ميم مع هادي. الوغ غادي نكليكي على هادي. نكليكي عليها. كونترول دي. دوبليكي. كونترول دي. ونجيبها لهنا. ونكتب يوسف pense à qui? Point d'interrogation. سمحوا لي راه ليكريسير كيتصاوب شويه وقيلا مع اكي غادي ندير لها اون كولور ديفيرون. ندير لها الاحمر كيما بحال الاولى. فوالا نحاولوا نهبطوها تجي مع لا ليني شويه. فوالا هاد يوسف بونس اكي جات في لا فان ديال لوديو. Passons maintenant à la deuxième phrase. On peut poser la question comme ça. Youssef pense à qui? ونديرو هذيك الطريقه ديال لا ليكتور. Passons maintenant à la deuxième phrase. On peut poser la question comme ça. فوالا جات في 6 تقريبا 6 يعني غادي نشوف هادي 37 زائد 6 دونك غادي نجيبوها في 43. هي هادي غادي نجي الانيماسيون نزيد هادي نطولها شويه. علاش طولت هادي شويه؟ لانه باش تبان واقعيه. هادي هاد الجمله قصيره عليها يعني هادي في البلاياج ديالها خصها تبان شاده ان بو دو ديوري. يعني غندير لها صافي غير 75. قلنا هنا 37 دونك 43. ندير لو تيست. سفيان ياك ما تعطلش. ممكن تباس تمايا سي الحفيظ. وي سي الحفيظ. وي سي المراني. ممكن اخويا تدوز تمايا بالنسبه للدوزيام اكزومبل ديال يوسف. الميم براتيك ما سي با بين. كان راه الميم براتيك هو اللي غادي يطبق تمايا. سي فري وي. الوغ غير ناخذ دابا هاد لي فليش هادو غادي نقزو مراحل. راه ماشي بالضروره نعطيو كابسي اللي هي مقاده كما قال السي المراني. راه تنعطيو غير لي نوسيون دو باز. الوغ بقى لنا غير هاد الشكل هذا بلا ما نعاودو هذيك السونامي وهادي راه لا ميم ميثود لا ميم بروسيدور. ياك السي المراني؟ اي اخويا راه الميم نفس الخدمه اللي تدارت في البروميير فاز غادي تدار حتى في لا دوزيام. وي الوغ دابا غنزيدو اون فليش. وي سي عبد الحفيظ. وي سفيان. وهو يعني لو برانسيب. المهم هو ان الاخوان يشدوا لو برانسيب ديال واحد لانيماسيون صافي. المهم راه غادي يطبقوها باش يبقى لنا الوقت يعني اللي بغى يسول على شي حاجه في الاخر. لان راه مشى لحال دابا. المهم الا كانت شي حاجه جديده يعني الا بغيت تريبيت انا في لانيماسيون ما كاين لاش. واقيلا الاخوان راه غادي يطبقوها كما شافوها في الاول. وي داكوغ سي ميو. انا داكشي اللي قلت. غادي نمشيو صافي نفوتوها. راه حتى هذيك لا فليش. هاد لا فليش هادي راه لو ميم برانسيب. كنزيدو اون انيماسيون وكنحاولو نجيبوها تكون سانكرونيزي مع لو سون.
نفس الشيء، هاد السولين هادي وهذا ليليبس هادي راه نفس لي ميم برانسيب. غادي ندوزو لواحد القضيه باش ما ننساهاش، كومون اونغوجيستري ان اوديو ونزيدو، هادي اللي غندير نزيدو جديده. الوغ غادي نمشي لا ديرنيير ديابوزيتيف اللي هي ميرسي بور فوت اتونسيون. هاد ميرسي بور فوت اتونسيون نحاول نسجلها، غادي نمشي لانسيرسيون، غادي نمشي لاوديو. هاد الخطره ماشي اوديو دو مون بيسي ولكن اونغوجيستري لوديو، اونغوجيستري لوديو. كتعطيني هاد لو بتي فولي، هاد لو بتي فولي كندير فيه لو شون ديالي، كنكليكي على هادي ميرسي بور فوتر اتونسيون، ستوب، وكنسمعو ميرسي بور فوتر اتونسيون. فوالا صافي عجبني، ما فيه ما الا ما عجبنيش راه كنعاود ان اوت اونجسترومون، الا عجبني كندير اوكي وكيبان هذا ليكون ديال الصون هنا، وهنا نقدر نموديفيه، هنا نحيد مثلا شويه اذا كاين شويه تشارج فيها ولا سميتو ميرسي بور فوتر اتونسيون. فوالا صايي هذا هو. وهذه نقدر نعطيها حتى هي واحد لانيماسيون كوم سا، بالايي نعطيها انيماسيون كوم سا، ونحاول نخدم عليهم. هنا هو لو سون اونجستري، غادي نقول له ابري لا بريسيدونت 2 سكوند، وهذه تجي مع لو سون افيك لا بريسيدونت، ولكن خصها تجي طويله، يعني غادي نمشي لا ديغي نطولها في لا ديغي، تجي سانكرونيزي مع لو سون. سي بيان. عندنا دابا واحد الحاجه، غادي نحيد هذوك لي ديابوزيتيف الاولين باش نوريكم كومون كونفيرتير سا ا اون فيديو. الو دابا راه عندنا ثلاثه ديال لي ديابو، بحكم الاكراه ديال الوقت راه ما درناش لو كاتريام. نديرو مراجعه اخيره، كنمشيو لي سون، كناخدو هاد لي سون هادو وغنمشي ليكتور، نتاكد واش ils sont ماسكي مزيان، هادو ماسكي. غادي نمشي لو سون ديال الموسيقى هذا، ونمشي لا ليكتور نتاكد خصني ندير له هاد لو سون ديال الموسيقى، ندير له ليغ سور توت لي ديابوزيتيف، يعني خصو يتقرا في جميع لي ديابوزيتيف الصوت ديال الموسيقى. سي بيان، وتا هو يكون ماسكي. سي بيان. نجي لهنا هاد لي سون ثلاثه تا هما نردهم ماسكي، وهما ما يتقراوش في توت لي ديابوزيتيف. وهنا هاد لو سون هذا تا هو نردو تا هو ماسكي. بقات لنا واحد حاجه اخيره قبل ما ندوزو لا برودكسيون ديال لي فيديو. غادي نجي لهنا دوزيام ديابوزيتيف، غادي نجي للترانزيسيون، غنعطيها مورفوز، وهذه حتى هي نعطيها مورفوز. سي بيان. هنا ساليت ندير F5 باش نشوف لا بريزونطاسيون ديالي. Le complément d'objet direct et indirect. Voilà la première, la deuxième. Regardez bien ces deux phrases. Je mange une pomme. Youssef pense à son ami. Dans la première phrase, une pomme précise l'action du verbe mange. Il y a la synchronisation des animations de son. Quoi? La réponse c'est une pomme. Alors, une pomme, c'est un complément d'objet direct. Passons maintenant à la deuxième phrase. On peut poser la question comme ça. Youssef pense à qui? C'est comme ça.
هنا ميرسي بور فوتر اتونسيون. تسمح لي راه سرعتها شويه. الوغ غندوزو دابا لا برودكسيون ديال لا فيديو. ملي نسالي الخدمه ديالي ونراجعها ونشوف راه كلشي مقاد، غادي نمشي لفيشيي، غنمشي اكسبورتي، ماشي ان دوكيمون بي دي اف، غادي نمشي كريي اون فيديو. ولاحظوا هنا راه عندي هنا الفول اش دي مزيانه، فول اش دي راه مزيانه، راه كاين هنا الترا اش دي 4K ولكن غتشدنا بزاف دي سباس في البيسي، و حتى في لا كونفيرسيون ديالها غادي تشد بزاف د الوقت. يعني غادي ناخذ هاد الفول اش دي هي اللي مزيانه، سي اون كاليتي بون، و غادي نمشي كريي لا فيديو، كيعطيني البلاصه فين بغيت نحط لا فيديو ديالي. الوغ كندير مثلا فيديو، وكما كتلاحظوا ليكستونسيون راه امبيكات، يعني غتولي سو فورم دون فيديو، وندير اونريجستري، اوتوماتيكمون كنشوف هنا كرياسيون دو لا فيديو. فوالا غنتسنى دابا حتى تسالي هاد لابار هادي دابا تبان. حنا راه مغاديش نخليوها تسالي لانه غتشد لنا شويه د الوقت، وراه سا ديبون لا ديغي ديال لا فيديو ديالك و لي سلايد اللي درتي فيها. المهم راه الوقت على حساب هذاك الشيء لو كونتوني ديال لا فيديو ديالك. الوغ كيما كتلاحظوا فوالا كوم صا حتى تكمل. فوالا ونلقاو لا فيديو ديالنا، نلقاو لا فيديو فاش تكمل غادي نلقاو لا فيديو بهذا الشكل هذا. ايوا هادشي اللي كاين اساتذه، كنتمنى يكون هادشي واضح وباين مزيان. مشكور سي عبد الحفيظ، عمل